شخص شاف صور الدكتورة بان يعرف كل الزين انه اللي صار لها بفعل فاعل يا حبيبي، الا الام لحد الان مصرة انه بنتها ودعت نفسها بنفسها. لكم يا تاج راسي، انا كل شيء شايف بحياتي، شايف المجتمع من يوقف ضدك ويطحنك طحن، وشايف حتى اقاربك من يوقفون ضدك، بس اهل يوقفون ضد ابنائهم هاي جديدة علي. بحياتي ما مجرب هذا الشعور، ويا ربي ما جربه ان شاء الله. بهاي الفيديوهات اللي جاي يطلعون بيها هسه بالجديد يردون ياثرون على مجرى التحقيقات، عيني وما عيني انتم، يردون ياثرون على القضاء وعلى مجريات التحقيق. هاي الامور ما راح تعبر على العالم، الكل شاف الصور والكل فاهم اللعبة والكل متيقن انه اللي صار بفعل فاعل يا عيني. لذلك ننتظر من الحكومة ومن قضائنا العادل الاسراع بالتحقيقات، عيني وما عيني انتم، خلي يفهم العالم ليش تخلونا فكرة تاخذنا وفكره تودينا، عيني وما عيني. ربي يرحمها، وان شاء الله شعب العراقي كلهم اهلك، وبالسلامه اغاتي.